وسم الحجي. ايمن عريس الليلة. هدفين ناكد. شنو جديدة؟ جديدة؟ شنو هاي جديدة؟ جديدة؟ يعني من هسه نقول ايمن هداف البطولة. هسه عوف، انا اذا اخذ اللقب ما يدري هداف. الله يحفظك. مبروك للجميع، مبروك الشعب العراقي. المهم الفوز، اللاعبين كانوا ابطال، شكرا للجمهور اللي دعمنا اليوم من الجمهور العراقي والجمهور العربي. مباراة كانت صعبة، اللاعبين قاتلوا، الاساسي افضل من الاحتياط افضل من الاساسي، وكلهم كانوا ابطال والحمد لله والشكر. المهم هو الثلاث نقاط، ونفكر في مباراة اليابان ان شاء الله. دموعك غالية، انا شفتها بالمباراة وبالمؤتمر الصحفي. ايش وقت؟ دموعك بالمباراة، الصورة موجودة. انفلونزا. دعاء الحجيه، دعاء الحجيه. اكيد، الحمد لله والشكر، الله يحفظ الوالدة ويحفظ الجميع. اكيد العراقيات كلهم يعني اليوم فوز مهم ضد منتخب صعب، قدمنا مباراة تليق باسامينا وباسم الشعب العراقي. مباراة كانت صعبة، لكن اللاعبين كلهم قاتلوا.